ديما قلناش من ال سي اف ان سي ديما الكوندور اللي مضروب في كوسينوس ديال السينيال ياك ديما هو لومبلي وكثير من التلاميذ كيديروا كيمشي من الديبار كيدير بي ماكس موان بي على بي ماكس بلس بي مي خطا. No, no, I get up. No, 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 I get up. No, no, can't deny it. No, no, I. Bien, شنو l'objectif ديال الموديلاسيون؟ Transformer une information donnée. كايناش كملنا بوسيبل ترانسفورميها. شنو لي كريتير اللي كيخلوا لا ترانسميسيون ديال واحد الميساج امبوسيبل؟ لا فريكونس ديال كي يموت. فوالا الفريكونس كيدير فير. دونك عندي واحد لانفورماسيون كيدير لا فريكونس ديالها. لا فريكونس لانفورماسيون دوني بحال هاد لانفورماسيون. عطيني شي اكزومبل. لي زوند صونور مثلا زيد لي زوند مالهم شفنا ان الفريكونس ديالهم ما بين 20 هرتز فوالا 20 كيلو هرتز. هذا سمينا لو سون زيد اوديبل. دونك لا فريكونس كيدير تري فيبل. دونك بيسكو لا فريكونس فيبل كتكون لا ترانسميسيون امبوسيبل. زيد شنو الخيار الثاني اللي كيخلي لا ترانسميسيون ديليكات؟ لا ريسبسيون. علاش لا ريسبسيون كتكون ماشي هي هذيك؟ إذا كانت بيان سور على حساب لي فالور نيجاتيف du signal et خدينا واحد لو سينيال دوني ياك لي زون سونور. لي زون سونور سون لي زون les ondes sonores sont des ondes mécaniques. Mécanique, ça veut dire quoi? Et se propage dans des milieux matériels. C'est quoi un milieu? أول حاجة شنو ندير لها؟ خدينا تليفون بورتابل باغ اكزومبل ياك لي زون سونور ملي كنبغي نوصل واحد لون سونور من لابسيس ديال انا تجيني انا ياك واحد بعيد عليا ما كيسمعنيش اش كندير لها؟ كندير لها موديلاسيون. شنو هي الموديلاسيون؟ اول ايطاب في الموديلاسيون كدير في التليفون بورتابل هي شنو هي؟ هي لا ترانسفورماسيون دو لوند ميكانيك اون لوند الكترومغنيتيك. اول حاجه الموديلاسيون ديالنا نديروها. الموديلاسيون نديروها لي سينيال لي سينيال بحال لي سينيال اللي شفنا في الار ان سي وهادو سون لي سينيال كيدايرين الكترو وحنا عندنا اون لوند ميكانيك. اذا برومييرمون اش كنديرو؟ شنو هي؟ سي لا ترانسفورماسيون دو دوند اش ميكانيك اون دوند الكترومغنيتيك. ولا بحال هكا لي زون سونور هما اللي كانوا غاديين للتليفون بورتابل. ها هو التليفون بورتابل ولا ان ميساج ولا غاديين التليفون بورتابل. اش كاين فيه التليفون بورتابل؟ كاين فيه بيان سور اون بارلور. اش كاين اون بارلور ديالو ديال التليفون بورتابل؟ كيشدو كيرجع اون ها هي ديال التليفون بورتابل الكترومغنيتيك. هذه سينون مالا الكترومغنيتيك. مثلا سميها اس دو تي en fonction de temps. ماشي ضروري تكون بحال هكا، تقدر تكون بحال هكا. المهم هو انه كيرجع اون اوند الكترومغنيتيك. شنو بيان سور ميتا في الار ال سي ال سي. شنو عندنا يو سي هنا بادئ من البر ماكسيمال داير لي ميليس زيد شنو يو بي من المينيمال وطالع شنو اي ياك من بادئ من الزيرو ها اي سينيال من هذا غتكون كتبان. دابا في غنبداو لي زيتاب ديال لا موديلاسيون دون فيتور. ناخذ مثلا هاد السينيال ديالي هو اول ايطاب من بعد الايطاب هذه اللي هي لا ترانسفورماسيون دو لوند ميكانيك اللي هي لوند سونور اون لوند الكترومغنيتيك واللي ولا بيان سور عندنا عليها بيان سور اون انفورماسيون دابا. تقدر تقول لي تقدر تقول اس دو تي تقول لي ساهله استاذ راه شفنا في الان سي ار ان سي كندير لها اس ام كوسينوس ديال 2 بي سور تي نسميها تي اس ياك فوا تي بلس تي اس. بيان سور في راه تساوي موان بي سور 2 تكون زيرو تكون باديه من الضرب واش يدوي عليه اون ديتاي. المهم اس دو شنو هي؟ اس دو تي هي هذه كنكتب على لا فورم اس ام
كوسينوس ديال 2 بي شنو هي بي؟ هي 1 sur f. طارتين وطارتين. لا فريكونس شنو لا فريكونس؟ هو 1 sur t. طارتين إذا تي شنو هي؟ 1 sur اجي نعاود هنا غتولي 2 بي على 1 على اش ديال اف. هي 2 بي اف اس تي بلس في اس. صافي انا هنا عارف اش غنساوي فيه، عارف باش ما نكبرش ليكسبرسيون نحيد فيها. شتي نتوما عارفين دابا ليكسبرسيون شفناها شي في الان سي في اف اس باش ما يكونش بيان سور ليكسبرسيون كبيره بزاف. معلم باش كيتميز السينيال هذا فريكونس كي داير فريكونس حيتاش بيريود كبير. شو بيريود داش تكبير كبير بزاف ديال تي اس. عرفتي كاين واحد اللي غيسحب لي اش غيسحب لي ان غير ترانسميسيون من اون اوند ميكانيك ولا اون اوند الكترومغناطيك تزاد فريكونس. جينا هنا راه واحد الفريكونس ديالنا ما زدناش لا فريكونس. عرفتي وحنا في كنا نقدروا نكونوا في بيريوديتي سباسيال تمبورال اللي شفنا في ليزون ولينا في بيريوديتي تمبورال. توجور هنا عندي لا بيريود تي. غيقول لك كاين سون لي تيب دو موديولاسيون. حنا وصلنا لهذا السينيال هذا نقدروا نديروا ليه بليزيور تيب دو موديولاسيون. سواء ندير دي موديولاسيون d'amplitude ولا de fréquence ولا de phase. Il est sur les types modulation finalement, modulation d'amplitude, modulation de phase, modulation de fréquence. إذا كنديروا أسهلهم modulation d'amplitude. إذا باقي عندنا فريكونس فيها. أشنو هما لي بروبليم اللي كيخليو التماس ما يمشيش؟ قلنا أش عنده دي فالور نيجاتيف وعنده فريكونس يدير اول حاجه قال لك اسيدي باش نيليميني هاد لي فالور نيجاتيف باش تكون لا ريسبسيون مزيانه غنحيدو لي فالور نيجاتيف. اش داروا؟ اول ايطاب داروها زادوا واحد لا كومبوزونت يو زيرو. كاين عندي هنا اس اون فونكسيون دو طون داروا بلوس يو زيرو اللي هي بون كونستانت. صافي ديالنا ما عرفتش شويه هنا الماكسيمال ديال اس ام ياك. سيبوزون ان اس ام مثلا هي 3 فولت. الا زدنا على اليو زيرو هاد اس ام زدنا على اليو زيرو زدنا عليها 2 زدنا عليها 4 فين غتوصل 7 نطاق ياك مزيان. غيولي الريفيرونس ديالي هو شنو هو 4 ياك 3 فولت بلس 4 فولت 7 فين خصو يولي لومبليتود 7. عندي هاد لا فورم هذا عندي اس دو تي بلس يو زيرو. عندي 1 2 3 4 5 6 7 مي ريغلا من لو 4 ها هو لانك انت زدتي كان 3 وزدتي 4 خصو يمشي 7 باش يوصل ل 7 هو لومبليتود ديالو 3 خصو دابا 4 عرفتي 1 2 3 4 فين غيمشي؟ هادي كتولي هي الريفيرونس ديالي. هادي كتولي هي الريفيرونس. ما كيبقاش ريفيرونس هو الزيرو غيولي عندي هو فين غيمشي؟ غيمشي 1 كيطلع 3 3 ها الريفيرونس ديالي طلعت ب 3 وهبط ب 3 غيمشي هو 1. شنو يكون في التمارين؟ اسهل التمارين ما عمرك حطيت السؤال ولكن خلينا نبوزي عليه. يقول لك علاش باش يكون اون بون موديلاسيون خاص ان تكون زعما واحد. غتقول لي يا استاذ اون سي كو لو كوسينوس ديال 2 بي اف اس تي محصور هي في موان 1 اي 1. ربي يكونش اس ام هي موان اس ام سير سيدي زيد اس ام cosinus de 2 pi fs t inférieur à sm. زيد لي يو زيرو غتولي عندي هي موان sm بلس يو زيرو. هنا زيد شندير شي من بعد يو زيرو بلس sm زيد اسيدي cosinus ديال 2 pi fs t
سدت لينا اس ان بلس يو زيرو. كاينه ولا كايناش؟ تقول لي كاينه بس رد معايا اشنو هي هذه؟ اذا تولي عندي هي موان اس ان بلس يو زيرو. سير سيدي اش عندك هنا؟ يو زيرو بلس اس دو تي. سير سيدي وهنا عندي الاس ان بلس يو زيرو. في هذا الانترفال هذا شكون اللي يقدر يكون نيجاتيف ويقدر يكون بوزيتيف؟ هو هذا راه باين له بوزيتيف اس ماكس بلس يو زيرو. باقي اذا هذا باينه بوزيتيف. حنا شنو قلنا؟ قلنا خصنا اش؟ خصنا نحيدو لي فالور نيجاتيف هما اللي كيديرو الديرونجمون ديال لا ريسبسيون. ياك يعني هادشي كامل خصو يكون بوزيتيف. كاين ولا كايناش؟ وبالضبط شكون هو؟ هذا هو الفيشن. دونك اش نقول لي؟ pour obtenir une bonne modulation اشنو خاص يكون عندي؟ خاص يكون كلشي بوزيتيف. يعني ان موان اس ام زيد بلس يو زيرو مالا بوزيتيف ديالنا غتولي عندي اذا يو زيرو كبر من اس ام. اذا قسم على يو زيرو بقى واحد وهنا اس ام على يو زيرو. واش من هذه؟ اذا ام مالا من هنا وين جات؟ علاش باش نقول اون بون موديلاسيون خاص تكون ان انفيريور ا 1. ثلاث ليطاب هنا. واش كبرنا الفريكونس؟ لا يلا حيدنا ليطاب الاولى ان لي فالور نيجاتيف داروا ما بقاوش. باقي خصني نحيد انا اخرى. شنو هي؟ خصني نمونتي لا فريكونس. ها هي لا فونكسيون ديالي الاولى هي هذه اللي قلنا اس بلس يو زيرو. الثانيه شتيها؟ هذه هي حيدنا لي فالور نيجاتيف. اذا اول كريتير باش نحققوا اون بون موديلاسيون حنا غاديين فيه. الثاني شنو هو؟ غادي بيان سور هاد يو زيرو مع البال. فين نجيب اليو زيرو هذا؟ نقدر نجي مثلا جينيراتور دو طونسيون. La tension constante. Oui, bien sûr, c'est une composante constante. Donc, on va la tension de décalage. Parce qu'il décalage, il met la composante constante, ou la tension constante, ou la tension de décalage. Je vais décaler la tension, le signal initial, et bien sûr, le signal modulant. Donc, je vais là. قلنا بيان سور هنا طونسيون ديكالاج زدناه ديكالاج باقي حتى فريكونس مالو باقي سكيب. مانتو اش غندير؟ غادي نمشي نوغمونتي لا فريكونس باش غادي نمشي ندبر على جينيراتور ا هوت فريكونس. غادي يعطيني واحد السينيال اللي سميتو ابورتيز عفوا بي اون فونكسيون دو طون. مثلا voilà bien sûr les crêtes راهم ايغو bien sûr. قارني البيريود هذا تي اس مع تي بي مع البورتوز. تي بي صغيره بزاف اذا بيسكو تي بي مالا انفيريور ديال المقلوب 1 sur تي بي مالا كبر من 1 sur تي اس. شنو 1 sur تي بي؟ هي اف بي ياك زيد وهذه هي اف اس. داك ماشي سيميليسي يعني كبيره دابا اش ندير؟ هذا اللي هو بريباريناه هذا شدنا من الجينيراتور وندخل هادشي كامل ندخلو الميلتيبليور. الميلتيبليور وهذا الميلتيبليور بيان سور اش عنده؟ اونتري 1 اونتري 2 وباش يتميز واحد البوزيسيون كا وعنده بيان سور سورتي. ولا طونسيون اللي خرج من هنا غنسميه يو اس دو تي. هاد الطونسيون الاول مثلا ندخلو هنا الطونسيون الثاني ندخلو هنا. كيدير هو على سبيل الميلتيبليور كيدير برودوي ديال ليمبيتونس تو سامبلومون. اذا هاد الطونسيون هذا اش غيكون؟ يو اس دو تي اش كتساوي؟ شنو دخلنا ليه؟ اس دو تي
بلوس زيرو اونترينو ولا؟ هنا اش دخلنا ليه؟ فوا البي تي اللي دي برودوي فوا البي تي فوا الكوميسيون ديالو هو فوا كا تو سامبل هذا كا في لو سيستيم انترناسيونال افوكا تشيكون الفولت موان علاش؟ عندنا الفولت كيساوي هادشي بجوج بياش بالفولت بي تي فولت فوا اش فوا كا إذا فولت أو كاري على يعني 1 هنا فولت أو كاري وهنا بيان سور كا باش بقى لي هادشي الفولت موان ميتنون ديفلوبمون ديال هاد ليكسبرسيون كاين فيها دو ميثود بروميير ميثود غتقول لي US de T égale S de T. Ce que c'est SM cosinus de 2pi Fs T Z plus U0 هي plus U0 سير سيدي fois PT. شنو هي PT؟ هي P max cosinus داخلي P max cosinus ديال 2pi grand F T fois K. يلا جيب هذا وهذا هنا بدا بيهم. اللي عندك هي K عندك K fois PM facteur 2 SM cosinus ديال 2pi Fs T plus U0 fois le cosinus ديال 2pi grand Fp T. عمل لي يبان U0 خرجها هي K fois P max fois U0 facteur 2 SM sur U0 cosinus ديال 2pi Fs T plus 1 fois cosinus ديال 2pi grand Fp T. هنا posons que A كتساوي K fois PM U0 ياك او M اللي قلنا بويا شنو هي SM sur U0. Bien sûr M راه كيتسمى لو طو دو موديلاسيون هذا هو لو طو دو موديلاسيون واللي كنا بينا على انه خصو يكون صغار من واحد باش تكون عندي اون بون عرفنا علاش خص يكون M صغار من واحد. بيان سور هذا اس اش كنسميه le signalement module يعني اللي وقعت فيه الموديلاسيون اما الاول اس تي موديل هذيك ديال البورتوز. رد معايا بالك اشنو هو لوبجيكتيف ديالنا حنا يعني باش نوصلها اهم ايتاب هو نوغمونتي لا فريكونس. علاش؟ لان حنا درنا طونسيون ديكاراج طلعنا كلشي ولا بوزيتيف ولكن ماشي هذا الفريكونس اللي غيزيد هذا ماشي هو غيزيد هذا كل واحد يزيد الفريكونس على حساب داكشي اللي عنده عرفتي قد ما زدتي الفريكونس قد ما مزيان. اذا لوبجيكتيف هو انني يوصل واحد لو سينيال في الصوتي يكون الفريكونس ديالو الفي طابق الفريكونس ديال واحد لو سينيال فين يكون وسط كوسينوس طابق هنا اش عندك يو اس دو تي اللي هو السينيال مودولي فيه دو كوسينوس فين هو اللي غيكون كوسينوس اوفيسيال ديال اليو اس دو تي علاش؟ خاطر لي فريكونس ال وحنا بغينا نوصلوا للفريكونس متفقين. اذا بيسكو هنا بغينا نوصلوا في هاد لا سورتي هادي بغينا نوصلوا لواحد السينيال الفريكونس ديالو ال في غنجي انا كاين دو كوسينوس شكون هو الكوسينوس اللي غيكون اوفيسيال ديال هذا غيكون هو هذا. علاش؟ لان حنا كنا بغينا نوصلوا لهذا عنده فريكونس ال في. اذا اش غناخذ الكوسينوس اللي فيه فريكونس ال اللي هو هذا. اذا شنو الغروندور اللي كنضرب في الكوسينوس ديما قلناش من ال سي اف ان سي ديما الغروندور اللي نضرب في الكوسينوس ديال السينيال ياك ديما هو لومبليتود. اذا اشنو هو لومبليتود ديال يو اس دو تي اجي دابا كتب لي يو اس دو تي باش حطينا غتولي عندي يو اس دو تي اش كتساوي هي ا فاكتور ديال هادشي ا هادي مالها ام كوسينوس ديال 2 بي اف اس تي بلس
1 فاكتور كوسينوس 2 بي غران اف بي تي. هذا هو لونبليتود. طبقا ياك نسميه مثلا بي دو تي مثلا. غتقول لي نسميه بي دو تي حقا اما لي زومبليتود الاخرين بعاد. هاد البورتوز هاد لا بورتوز عطيني ليكسبرسيون ديالها تقول لي غتقول لي الفريكونس ديالها او تقول لي ليكسبرسيون ديال بي دو تي هي بي ام كوسينوس ديال 2 بي اف بي تي. هادشي راه واضح. انا دغيا جيت كنت مباشره هنا عوضت بي دو تي تما باش بي ام كوسينوس 2 بي غران اف بي تي لان هادشي درناه في الاف اس ال سي. طابق ياك اش كنسمي هذا؟ لامبليتود. هاد لامبليتود ديال مارك كيدير كونستون. اما هذا نو غتقول لي هاد بي دو تي فاريابل. بالنسبه لنا بي دو تي هو لامبليتود ديال من فوالا لامبليتود دو سينيال مودولي. كاين اننا درنا لا موديلاسيون دامبليتود. علاش سمينا موديلاسيون دامبليتود؟ نطلقوا على ميم واحد سينيال لامبليتود ديالو كونستون رجعناه فينالمون سينيال افيك امبليتود فاريابل. هذا الشيء سميناها موديلاسيون دامبليتود. تري بيان. اذا علاش قلنا هذا فاريابل؟ علاش قلنا بي دو تي فاريابل؟ حقاش نقول لهم سير الكوسينوس ديال 2 بي اف اس تي راها محصوره بين موان 1 اي 1. طابق ياك باش تكون بي ماكسيمال اش غتساوي؟ شحال خصني نعطي الكوسينوس؟ واحد. شحال تكون هادي؟ فاكتور ديال ام بلس 1 فوا ام اللي هي شنو هي؟ اللي هي ا فاكتور دو ام باش يكون مين؟ شحال كاين كوسينوس؟ موان 1 في ام. اذا تولي عندي بي مين تو سامبلومون هي ا فاكتور دو 1 واضح. اذا قلنا اللي خلانا بي دو تي عندها ماكس وعندها مين هو انها فيها كوسينوس. هذا الشيء قلنا موديلاسيون دامبليتود. اذا سولك الاستاذ علاش قلنا موديلاسيون دامبليتود معلاش نقول ليه كنتحولوا من اش؟ من ان سينيال اللي كيدير افيك امبليتود مالو كونستون اللي هو اس ام سينيال موديلو كنوصلوا فينالمون لواحد السينيال كيدير عنده امبليتود فاريابل اللي هو اش؟ سينيال موديل. شوف معايا علاش غنقدروا نوصلوا رد معايا البال. غنقول لك حسب لي البي ماكس موان البي مين يعني البي ماكس بلس البي مين. اشنو هي البي ماكس موان البي مين على البي ماكس بلس البي مين. الماكس شنو هي؟ هي ا ام بلس ا انشط زيد موان البي مين شنو هي؟ موان ا بلس ا ام مع هاد موان ا بلس ا ام غتولي موان ا بلس ا ام. هذه راه هي شنو هي؟ هي ا ام بلس ا. وهذه شنو هي؟ ا موان ا ام. وانا عندي هنا بي ماكس موان بي مين يعني هذا ناقص هذا. ناقص يكون لي هنا ويولي لي زاد ويولي ناقص وهذا زائد. شنو يعني؟ سور ا ام بي ماكس هي ا ام بلس ا زين بلس ا موان ا ام. شحال هي هنا؟ 2 ا ام سور 2 ا اللي هي ام. وكثير من التلاميذ اش كيديروا؟ كيمشي من ديبار كيدير بي ماكس موان بي مين على بي ماكس بلس بي مين. خطا. خاصك تبين عليا هذا الشيء. الكوسينوس اونكادري اللي تخدم به ينتج على ان هذه هي ام اللي تبدا تخدم بها. اذا ام شحال ميثود؟ هي اما نشوف اس ام على المساوي هي اما بي ماكس موان بي مين على بي ماكس بلس بي مين. كنبقى من الجراف. هادشي ما غنزيدو من الجراف كيف غادي بحال هكا يو اس هنا اون فونكسيون دو طون. هذا لونفلوب ديال لو سينيال ها هو كيعطيك بيان سور هاد لا فورم هذا. طون بيان سور شنو هي هادي؟ هادي هي تي اس ديال الاولى اللي طلعناها. طابق ياك شنو هي البورتور شنو هي هادي؟ هي ديال اش؟ هادي هي تي بي. طابق ياك اشنو هي هادي؟ بي مين. برافو عليك. هادي بي ماكس. تقدر تقول بيان سور اي حاجه من الغرب تجبدها غير هما هاد لي ديور هنا بالك
راح تكونوا قراب بعضياتهم. ما غاتمشيش نتايا تحسبها من تما ديالتهم، نو، خصك دير واحد لا تكنيك. مثلا بحال هادي البوكيوز، شتيها؟ اش كدير؟ مثلا انت هاد الكريت الاولى جاتك مع الديفيزيون قدك، مثلا هادي اوسي جات مع الديفيزيون. صافي غتقول لي انا عندك 10 ملي سكوند باغ اكزومبل باغ ديفيزيون مربع، هذا مالو ديفيزيون. هاد ديفيزيون شحال فيها من تي بي؟ 3. صافي هاد تي بي الاولى الثانيه الثالثه، غتقول لي 3 تي بي اش كيساويو؟ ديفيزيون وحده شحال فيها؟ 10 ملي سكوند، دي سا لا بويسونس موان 3. اذا تي بي اش كتساوي؟ 10 دي سا لا بويسونس موان 3 اللي هي شناهي؟ دي سا لا بويسونس موان 2 سور 3. صافي وبقى تي بي شنلقى؟ نلقى اف بي. شنو اف بي؟ 1 سور تي. بيان سور نقدر نكتب لا فريكونس اون كومبار. صافي pour une bonne modulation اش خاصني؟ خاصني يكون عندي ام مالا انتيريور ا 1 واش كان عندي اف بي مالا سوبيريور او ايغال دي اف اس. اش كندير؟ كنكون انا لقيت تي اس ياك وكنشوف من تي اس من الكريت الاولى تي اس حتى الكريت الثاني تي اس، بما انني حاسب هذا نشوف شحال من تي بي. سيبوزونا معنا دوزيام ميثود. نجي لهنايا رد معايا الباب، عندي نورمالمون اي اس دو تي اش كتساوي؟ هي ا فاكتور دو ام كوسينوس قلنا 2 بي اف اس تي زيد بلس 1 كوسينوس ديال 2 بي اف بي تي. سي اسيدي نشرح لياش هذا فهذا ياك ا كوسينوس ديال 2 بي اف بي تي. هذا فهذا شناهي؟ هي ا ام كوسينوس ديال اش؟ ديال 2 بي اف اس تي 2 بي اف اس تي زيد فوا كوسينوس ديال 2 بي غران اف بي تي. درنا نشرنا كوسينوس ديال ا فوا لو كوسينوس دو بي 1 demi زيد سيدي كوسينوس دو ا بلس بي بلس كوسينوس ا. صافي هادشي غادي هنا. اشنا هي هادي؟ نعتبرها هي ا وهادي مالها؟ هي ب. اذا هي ا ام سور 2. صافي كوسينوس ديال 2 بي تي نعمل بها 2 بي تي نعمل بها شنو عندي؟ اف تي بلس اف اس. صافي زيد بلس كوسينوس 2 بي تي نعمل بها اف بي موان اف اس. ساليت هاد الاول، يلاه ساليت هاد الاول بلس ا كوسينوس ديال 2 بي اف بي تي. صافي سير اسيدي هاد الاسبيسيون هادي شحال فيها من فريكونس؟ 3. هاد الاول، هاد الثاني، هاد الثالث. صافي نسميه اف 1 وهذا نسميه اف 2 نسميه اف 3. رد معايا الباب نشرياش اللي عندك اون اس دو تي ايغال ا ام sur 2 cosinus de 2 pi t facteur de fp plus fs plus am sur 2 cosinus de 2 pi t facteur de fp moins fs plus a cosinus de 2 pi fp t tout simplement. Il y a le signal بحال فيه 3 اكسبرسيون. الاكسبرسيون الاولى الثانيه الثالثه غروندور اللي نضرب في الكوسينوس ولامبليتود. واش كاين فارياسيون ولا لا؟ غتقول لي كاينين 2 امبليتود
الامبليتيود الاول الامبليتيود الثاني. هذه ثاني طريقه باش ندير موديلاسيون دامبليتيود. شنو غيجينا وغيعطيك هاد الفيديو غيقول لك هنا l'amplitude l'amplitude en fonction de fréquence مثلا بالكيلو هرتز ويدير بحال هكا تو سامبل. ها هو هذا ها هو هذا كيفاش هادشي غادي يوصل. وهذه الاكسبرسيون اللي عندك جوج عندهم امبليتيود. ها هو واحد عنده امبليتيود هذا بوحدو. البريوسيس شكون اللي كبر؟ واش ام سور 2 ولا راه باينه كبر من ام سور. اذا هذه مالها؟ هذه هي ام سور 2. صافي ياك. هذه مالها؟ هذه هي كنهضر دابا على الموديلاسيون ماشي على شي. اكزاكتومون. عندي هنا اشنو هي؟ باينه. هذه هي اف بي موان اف اس. هذه مالها ريفيرونس اف بي. هذه مالها اف بي بلس اف اس. وراه باين لي اف بي بلس اف اس هي كبيره والفريكونس كبيره. انا عندي غير اف بي وانا نقصت منه شي حاجه غيكون قايم كتعطي بالو هنا وكتبت اف بي اف اس. اف بي هو السونتر شي حاجه اف بي هو السونتر هو الريفيرونس. هو باش تخدم هادشي خصك دير ليا بيان سور لا ديمونستراسيون. ضروري باش تقول لي فوالا راه عندي دو زامبليتيود اي 3 فريكونس. قلنا نقول على اس دو تي بلس يو 0. قلنا اس دو تي بلس يو 0 مالها محصوره بيناش موان اس ام بلس يو 0 اي اس ام بلس يو 0. قلنا باش تكون عندي اون بون موديلاسيون خص يكون هذا مالو بوزيتيف. قلنا يو اس دو تي اش كتساوي؟ هي اس دو تي بلس يو 0 فوا تي دو تي فوا كا. هذا نسميه إكغيك وهذا نسميه إكس. إذا إكغيك شنو تساوي؟ هي بي فوا كا فوا إكس. هاد إكغيك هادي مالها؟ مناش تكون محصورة؟ بي كا إكس بي كا إكس. علاش؟ اش نقول لي؟ غادي نقول لي شوف هانت إكغيك كتساوي ها إكس ياك بي ها هي كا هاي شتيها صافي ياك فوا بي. شنو هي بي؟ هي بي ام زيد كوسينوس ديال 2 بي اف بي تي. كنعرفوا ان كوسينوس ديال اش؟ ديال 2 بي اف بي تي مالو بالموان 1 اي 1. نطاطي ياك ضرب لي اسيدي في بي ام في كا في اكس. هادي راه بوان سير اسيدي هي موان بي ام زيد كا اكس زيد هنا اش كاين في الكتاب؟ بي ام زيد بي ام كا فوا اكس شنو نضربها؟ كوسينوس ديال 2 بي اف بي تي زيد هنا اش عندك؟ بي ام كا فاش؟ في اكس. كاينه ولا كاينش؟ قول لي كاينه أستاذ. واضحه ياك؟ شنو هي هادي؟ هي إكغيك. إذا إكغيك مالها؟ محصورة بيناش؟ موان بي ام كا إكس زيد و بي ام كا إكس. وهذا شنو هي؟ هي إكس ما إكس. إكس محصورة بيناش؟ ها هي موان اس ام بلس يو 0 اي اس ام بلس يو 0. انا دابا عندي إكغيك وعندي إكس. باقي ياك؟ غتقول لي إذا ها هما لي زيكغيك ما نخرج لكم في الماط ها هو إكس. إلا خدينا هاد لافازيل إكغيك أو إيكال ياك؟ إكغيك كتساوي بي إم كا إكس. وأنا عندي إكغيك أون فونكسيون دو إكس. شنو هو هذا؟ ماشي كوفيسيون ديال كوفيسيون ديال سي فونكسيون انتيريسون. سي فونكسيون لينيير. هنا خذ ديال لافاز هنا إكغيك كتساوي موان بي إم كا كيدير كوفيسيون ديال نيغا. مزيان. Pour une bonne modulation,
كي خص تكون اكس، خص تكون هاد لا فالور هنا بوزيتيف متفقين ياك؟ اما هادي مالها باينه. شكون اللي كبر؟ واش اس ان بلس اي زيرو ولا موان اس ان بلس اي زيرو؟ بلس لانفيني، هادي موان لانفيني. كي خص تكون هادي؟ قلنا باش تكون اون بون موديلاسيون يعني خص تكون بوزيتيف، يعني واش غنكون هنا؟ زيرو بلس لانفيني. هادي كبر من هادي، بين هادي. اذا هادي غتكون هنا اس ان بلس يو زيرو، وهادي تكون هنا تكون بوزيتيف مي صغار من الاولى، موان اس ان بلس يو زيرو. فين هي دابا سيدي هذا؟ السي هذا هنايا هاهي شتيها؟ هاهي هذه تخابيز هي توصل. الدغوات هذا هو اش بي ام كا اكس، هذا مالو؟ موان بي ام كا اكس. اذا هذا شنو هو؟ نطلع الايكغيك واحد شويه، ها هي ها ايكغيك، دير ليها بروجيكسيون. اشنا اللي قلنا؟ قلنا هي بي ام كا اكس، والو بي ام زيد كا اكس. اش من اكس هذه؟ غتقول لي اكس ماكس. اكس مالها؟ من جاتني هذه؟ من ماكس. هذه اكس ماكس. هذه شنو هي؟ مين جاتني هذه؟ موان اس ان بلس زيرو. باش عطاتني عطاتني هذه. هذا غير خليه بالنسبه لاكس ميني، هذا غير خليه بالنسبه لاكس ماكسيموم. اذا غنسميها بي ام اكس مين، وهذه بي ام اكس ماكس. دي صرات في كذا مع دي زاناسيونال. انا هاد الفيديو تقول لي جبد لي يو اس ماكس. كاين اللي غيجي يجيب بحال هكا. شتيها؟ غنسوبريميو هادشي. ترابيز ديالي هي. فهمتي علاش ترابيز من جد؟ غتقول لي هاد الغوندور هذا اللي هو بي ماكس كا اكس مين. اش كتساوي؟ هي بي ماكس زيد فوا كا فوا شنو هي اكس مين؟ اكس مين شنو هي؟ هي موان اس ان بلس يو زيرو. كاينه ولا مكايناش؟ عملنا سيدي بيو زيرو هي بي ماكس فوا كا فوا يو زيرو فاكتور موان اس ان سور يو زيرو بلس 1. شنو الكروندور؟ هذاك هو ان. شنو هذا؟ عندي ما يتسالك. هذاك هو ا. هذا هو اللي كنا نقول اش؟ هو ا. وشنو هذا؟ مع الموان هو الموان ام. هذا ماشي هو اس مين؟ هذا هو اليو اس مين اللي قلنا قبيله. هذا هو اليو اس مين. يعني انت جيتي هنا قلت لي اليو اس مين، انا نقول لك ما يسالك والو. مين شتيها؟ خصك ديمونطري ليها هي. هذا هو اليو اس ماكس. مين جبناها؟ غتقول لي اش عندنا البي ماكس فوا الكا فوا الاكس ماكس كتساوي البي ماكس فوا الكا فوا شنو هي اكس ماكس؟ هي اس ان بلس يو زيرو. خرج يو زيرو هي البي ماكس زيد فوا الكا زيد فوا اليو زيرو فاكتور دو اس ان سور يو زيرو بلس 1. شنو هذا؟ هذا هو ا. شنو هذا؟ هذا هو ان بلس 1. شنو هي هذه؟ هي اليو اس ماكس اللي سميتها ولا بي ماكس. صافي؟ وهذه يو اس مين. ودابا عندك الحق تقول لي اشنا هي ان وهذا ناقص هذا على هذا ناقص هذا. صافي؟ عندك الحق. علاش؟ بينتي لي على ان هذا الشيء راه هو هذاك ياك، وبينتي لي قول لي على ان فريمون ملي كنديرو الماكس موان المين على الماكس بلس مين هي ان. ماشي غادي تحطها، خصك تبين لي ديمونطري. ماذا هنا؟ مانتو اش غندير؟ سيبوزون ان كتساوي 1. يعني فاش كندوي دابا مودولاسيون كريتيك ام ايكال 1. صافي ياك؟ اشنو هي ام؟ هي اس ام سور يو زيرو. يعني ان اس ام ماذا؟ تساوي يو زيرو. يعني ان يو زيرو يعني ان يو زيرو موان اس ام اش كتساوي؟ كتساوي زيرو. يعني ان اكس مالا محصوره بين اش؟ بين السد زيرو. بين زيرو و اس ام بلس اللي هي زيرو. اذا من اس اكس دابا مالا
بي اش اذا المينيما ديالها شحال؟ ماشي بحال قبيله كان المينيما هي هذه. دابا اش غيوقع؟ غيكون عندك الفيغور ديالك هو هذا. اذا هذه ايكال شنو هي هذه؟ هذه هي الاس ام بلس يو زيرو. شحال كتساوي مين؟ زيرو. اذا غيجي هنا شتي؟ غيجي هنا باش يبان لك اش؟ تريونغل. شنو هي الظاهر غير؟ فوالا هذه البي ام فوا كا فوا اكس في الاكس ماكس. شنو هي الاكس ماكس؟ نقدر نقول لك هنا شنو هي الاكس ماكس؟ نقدر نطلب منك مثلا انايا مثلا نطلب منك يو زيرو. تقول لي غتقول لي اش؟ غتقول لي هي بي ماكس فوا كا فوا اش. شنو هي هي اس ام زيد بلس يو زيرو. طابقيات بحال لا فالور عندك هنا دير بروجيكسيون مثلا لقيتي مثلا 5 مثلا لا اربيترال هذه كتساوي اش؟ 5 طابقيات. اذا هي اس ام بلس يو زيرو هي شنو هي 5 على بي ام فوا. اذا يو زيرو شنو هي 5 على بي ام فوا كا موان اس ام. وانا اش وريتك لي باز شنو هي هذه؟ شنو هذه؟ خرجت شنو ديرنا؟ لقيت يو زيرو مثلا لقيت شي عطيت شي انكوني في دومين هذه عقل عليها انها اللي مهم تعقل عليها ان هذه اس ام بلس يو زيرو وان هذه بي اس ام. هادشي مهم. دابا في الموديلاسيون سيركريتيك يعني ان ان سوبيريور طابقيات. اشنو عندي؟ باغ كونسيكون يعني ان اس ام مالا اس ام سور يو زيرو سوبيريور يعني ان اس ام مالا كبار من يو زيرو. متفقين يعني ان موان اس ام بلس يو زيرو مالا غتكون نيجاتيف. رد معايا البال. اذا اكس مالا اكس غتكون فيها فاز بوزيتيف والمينيمال ديالها غيكون نيجاتيف. لحقاش ديما هذه المينيمال والاس ام بلس يو زيرو هي الماكسيمال. جا استاذ ديما اش عندي؟ فونكسيون لينيير زيد ها هي فونكسيون لينيير. طابقيات اشنا هي هذه؟ اشنا هي هذه؟ اس ام بلس يو زيرو. اشنا هي هذه؟ موان اس ام بلس يو زيرو اللي قلنا غتكون نيجاتيف لان اكس غتكون نيجاتيف. هذه مالها؟ إيكغيك. طيب هذه مالها؟ هذه هي كا بي ام اكس وهذه مالها؟ موان كا بي ام اكس. كنقول هادشي هذا ياك. سير اسيدي دير لي اسيدي ليماج ديالك دير لي ها هي سير. ها هي يا استاذ. اشنا هي هذه؟ هذه هي يو اس ماكس ما غتبدلش. اليو اس مين فين هي؟ هذه اليو اس مين. علاش يا استاذ؟ اليو اس مين شنو هي؟ اليو اس مين خصنا نبينو على اليو اس مين. اش تقول لي؟ غتقول لي كا في اكس كي دايره مين. عرفتي لا الغوات هذيك كا بي ان هي اكس مين. اشنو هي اكس مين؟ غتقول لي كا بي ان بي ام زيد اكس مين شنو هي موان اس ام بلس يو زيرو. ها هي سير اسيدي خرج. اذا هي كا بي ام زيد يو زيرو فاكتور دو موان اس ام على يو زيرو بلس 1. شنو هادي؟ شنو هادي؟ عرفتي؟ اما كون درنا هادي غنولي خدام بهذا ما بقاش. تولي عندك هي موان كا بي ام اكس مين شنو هي؟ موان اس ام بلس يو زيرو. اذا خصني نخدم بهذا ماشي هذا. فهمت شنو يقول لي؟ غتولي لك ام ناقص واحد. ايوا اشنو عندي هنا؟ ترابيز. اش عندي هنا؟ تريونغل. درنا دو تريونغل اوبوزي. فهمتوا علاش؟ معنا هنا نختار نحسب الان باش يعطينا بال دي باز.
لا غون باز لا بتيت باز. شنو هي هذه؟ نسميها غون اش. صافي ياك؟ هذه شنو هي؟ هذه كاملة غنسميها غون اش. هذه كاملة اش غنسميها؟ بوتي اش. حنا هذه شنو هي؟ اش بين على هذه؟ قلنا يو اس ماكس. اش بين على هذه؟ يو اس مين. وشنو هي هذه؟ بارابوا اش. وهذه يو اس مين؟ صافي اش غنقول لك؟ نبين ان ان تساوي هذه. غتقول لي ان هي يو اس ماكس. شنو هي؟ اللي هي اش صافي هي موان ها هي سور يو اس ماكس موان يو اس مين. على فوالا بلوس الله يرضي عليك. اذا شنو هي؟ هي اش موان اش على اش